ايوا هي البنات، شفت واحد الواحد كيقول في اليوتيوب هادي لاش كتليق هاد الغلاقه، هاد الخاويه اللي في الغلاقه. قال لك حقا عمروها ما الا نشفت راه الطاجين يعني راه نشف من الماء، والطاجين نشف ولا هي بغات تنشف. يا باز الكذوب الكذوب. هو الماء راه سخن وطاب كاع، ولكن راه ما نشفتش والروا راه نشف، وانا معوله عليه راه هي تنشف تنشف شوية والطاجين ويتحرق. تسناو نهزو نوريها لكم. الطاجين نشف كما تشوفوها. المهم طويجين بالبطاطا الحلوة واللوبيا والدجاج، وهي كما كتشوفوا راه ما نشفتش. وياكم تجربوها وتبقاو تطلوا تقولوا هي نشفت نشفت، تتغفلوا على الطاجين وكل شيء تحرق. راها كذوب في كذوب، ما كايناش. انا جربتها وما صدقتش. ايوا بصحتكم الغدا. رجعنا الروتين الجديد من وراء رمضان. الصراحة رمضان زين ومشى بالزربه. ايوا نخليكم البنات، هادشي اللي بغيت نقول لكم. بغيت نقول لكم غير هاد القضية ما ديروهاش.